شلونكم اصدقائي؟ اليوم انا بمطار ارلندا، مطار ستوكهولم، ورايح الى، ما راح اراويكم لا الطيارة ولا كل شيء، بس راح اقول لكم وين رايح. انا راح اروح الى أنا السندباد المغترب. وصلت مطار الكويت. اكو شيء مهم كلش لازم واحد يسويه، انه يقدم فيزا اونلاين. طبعا جينا من تركيا، جينا الى الكويت، والشغله اللي حتى واحد يتسهل ويطلع بسرعة يقدم فيزا اونلاين. راح اخلي الرابط مال التقديم للناس اللي يريدون يجون للبصره عن طريق الكويت. هاي اول مرحلة لازم واحد يسويها قبل ما يجي، حتى ما يصير له اي تاخير، لانه ممكن يتاخر ساعات حتى يقدر يحصل موافقة ويدخل. على الاقل ثبتنا حضور انه احنا جينا الابراج الكويت بسفرتي الى البصرة حتى نحضر المباراة مال الافتتاحيه، اكيد عراق وعمان. يلا ويانا للبصره. هاي وصلنا منفذ سفوان. هاي البناية هنا هي اللي تختم الجوازات. كان كله سهل وماكو اي مشاكل ولا تاخرنا واستقبال حلو. يعني مجرد انه انت مضبط اوراقك، كل شيء موجود، تدخل. شلون الصحة؟ شلونك يا الحبيب؟ شلونك قلبي؟ شلون صحتك؟ شلونكم قلبي؟ شلونكم عيوني؟ شلونك يا الحبيب؟ هاي هنا الاستقبال الحلو. الف هلا بكم، الف هلا، يا مرحبا. وكل شيء سلس وفعلا يعني فد شيء بيض الوجه. اهلا ومرحبا. وهاي البناية الجديدة هاي اللي كل هلا بكم، اي بناية جديدة. يعني هاي راح تبدي من باكر ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله كل الهلا بكم. رحم الله والديكم وعاشت ايديكم، بارك الله جهودكم. كل الهلا بكم. الله يخليك، الله يخليك. يا مرحبا. فهاي دعوه للكل انه يجون من هنا، كل شيء سهل وماكو اي مشاكل ولا تتاخرون. جهزوا اوراقكم، كل شيء يمشي ان شاء الله. ان شاء الله حبيبي الغالي. شكرا جزيلا. سلامك. شكرا. الله يخليك، الله يخليك. هاي صديقي محمد. هلا بالغالي. شلونك يا حبيبي؟ شو اخبارك؟ هاي صديق انت تعرف اول صديق كويتي الي، انت الاول. انا عندي وايد عراقيين حبيبي، الله يحفظك. يعني اول ما دخلنا البصرة يقول لي تغيرت المشاعر وكل شيء تغير. ها؟ قلت لك الريحة غير، الريحة غير، الجو غير، ريحه الجو غير. يا حبيبي يا خالد، حبيبي حبيبي. يلا ان شاء الله درب طويل، احنا مكملين الطريق ان شاء الله. يابا هذا دوار اللاعبين على الحدود، صفوان، اليمن، يونس محمود السفاح، ياته احمد راضي، المرحوم احمد راضي. يعني تحس انه اكو ترتيب واكو اهتمام بالبطولة، والناس فرحانة باستقبال الجمهور اللي راح يجي يحضر البطولة خليجي 25. فان شاء الله حتطلع في الترتيب حلو، لان مبين من الاجواء، مبين الناس مهتمة بالحدود، الجيش، الضباط، كل شيء يعني مرتب وسلس وسهل، وما شفنا اي تاخير. فاللي يحب يجي يعني كل شيء مسهل، مجرد تحضر اوراقك كلها وتقدم فيزا. اللي يجي الكويت يقدم فيزا اونلاين ضروري. بوابه خليجي 25 بصراوي. الاجواء تشق هنا بالبصره. كلش. وشفت صديقي العزيز. حبيبي عبد العزيز. شلونك؟ يوسف الفهد. نورت العراق، طبعا وصل متاخر. ايه. حرامات، هسه احنا ساعة بيش؟ ساعة بالوحدة والعالم مليانة بالكورنيش. امور كلش لطيفة. هاي علي دبدب، واخيرا شفته، واخيرا واخيرا. شلونك؟ ايش تسوي هنا؟ هنا والله دا اسوي صور وصوره بلف بالكورنيش، فره بالدرون ب 2000. اكو درون طبعا، يعني عشان علي دبدب موجود وماكو درون ما ترهم يعني. واني فرحان ويوسف فرحان وكنا فرحانين لين شفناك. انا فرحت انه شفتك. هاي تميمة البطولة السندباد. أنا بس حبيت أراويكم شلون الواحد يجي من الكويت للبصرة. كان كل سهل، مجرد انه اوراقك تقدم على الفيزا اللي يروح للكويت الكترونية حتى ما يطول. وبالحدود ماكو اي اشكال. اللي عنده سيارة لازم عنده الموافقه، يسموها ال KT، لازم موجودة حتى يقدر يدخل سيارته. شوفوا هاي، ان شاء الله قدرت اقدم لكم يعني معلومات تفيدكم للناس اللي يريدون يجون، ونختمها بهذا التجمع.